نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية تحت أشراف أكاديمية الجوهري. موضوعنا اليوم حوار حول كرة القدم. هناك ألعاب كثيرة الإنسان يلعب يوميا ويتمتع ويتنزه بالألعاب، ومنها كرة القدم. يقال كرة القدم في الأردية فٹ بال. حوار حول كرة القدم، فٹ بال کے حوالے سے گفتگو. الوقت ضيق غير ثيابك بسرعة. الوقت ضيق یعنی الوقت قلیل، غیر ثيابك یعنی معنی بدل ثيابك بسرعة، وقت کم ہے جلدی سے کپڑے چینج کر لیں. لا تبدي أعذارا واهية وتنشط كي نلعب معا. لا تبدي أعذارا واهية. واهية هذا معنى ضعفا يعني ضعيفا، وهي يهي وهيا هذا من باب ضرب يضرب معنى ضعف الرجل، يعني مثلا يقال وهت قوته وعزيمته معنى يعني ضعفت قوته. لا تبدي يعني لا تظهر أعذارا ضعيفة. وتنشط تنشط چست ہو جاؤ كي نلعب معا. قلت لك عندي تشنجات عضلية ولا أقوى على اللعب. عندي تشنجات. تشنج يتشنج تشنجا، وأيضا يقال تشنج العضل يعني تقبض يعني انضم بشكل حتى لا يتحرك. يقال تشنجات عضلية پٹے جام ہو گئے. ولا أقوى على اللعب يعني لا أستطيع على اللعب. بمجرد أن تنزل ساحة الملعب ستزول جميع التشنجات. بمجرد أن تنزل ساحة الملعب يعني بينما يعني تنزل ساحة الملعب جیسے ہی آپ گراؤنڈ کے میدان میں جائیں گے، ستزول جميع التشنجات تمام کے تمام جو جام ہونا ہے وہ ختم ہو جائے گا. هكذا ترى کیا یہی خیال ہے تمہارا؟ نعم. يعني فأتبعني إلى الملعب يعني فاتبعني. تبع يتبع هذا يعني فاتبعني إلى الملعب بسرعة، يعني أنا أذهب أنا ذاهب أنت إيتي خلفي إلى الملعب بسرعة، يعني لا تضيع وقتا كثيرا. ما هي إلا لحظات وسأوافيك هناك. ما هي إلا لحظات وسأوافيك هناك. يعني وافى يوافي موافاة معناه أعطاه، أيضا أتاهم يعني سآتيك هناك يعني سآتي إليك هناك. ما هي إلا لحظات تھوڑی دیر ہے، إلا سأوافيك يعني سآتي إليك هناك يعني في ساحة الملعب. استعجل فلا نشكل أي فريق حتى تصل. هذا من تشكيل الفريق، تشكيل الجماعة، تشكيل الفريق جماعت بنانا. فلا نشكل أي فريق، هذا فريق يقال التيم. الفريق الأول يعني فريق باكستان، فريق الهند، فريق اليابان، حتى تصل إلى الملعب. ها قد وصلت فدعني أقم بتمارين الإحماء. ها قد وصلت فدعني أقم بتمارين الإحماء يعني اتركني كي أقم
بتمارين الإحماء. تمارين الإحماء يقال هي التمارين والنشاطات التي تلعب اللاعب قبل اللعب. هناك يعني أصحاب الكريكت، لاعبي الكريكت، وأيضا لاعبي كرة القدم حينما يذهبون إلى ساحة الملعب وهم يقومون يعني بتمارين الإحماء. يعني هذا بعض التمارين والنشاطات لتنشيط الأبدان، يعني ليجهز نفسه للعب، وهذه الأفعال يقال تمارين الإحماء. طيب، انتخب من هؤلاء فريقك ودع الباقين لفريقي. طيب، انتخب، هذا من الانتخاب، يعني انتخاب کریں من هؤلاء، يعني من هؤلاء اللاعبين فريقك اپنی ٹیم، ودع الباقين لفريقي. أترضى أن يكون هؤلاء في فريقي ولك الباقون؟ يعني هل أنت راض أن يكون هؤلاء في فريقي ولك الباقون، یہ سب میری ٹیم میں اور باقی آپ کے. اتق اللہ یا رجل، اخذت المحترفین، المحترف الماہرین. وما ابقیت لی الا الہوات. الہوات معنی یعنی الذي يولع في شيء من غير أن يتخذ حرفا، يعني ليس له في هذا الأمر مهارة ولكن هو يولع في هذا الأمر، يقال له الهوات. يعني کھیلنے والوں میں جو کسی بھی فیلڈ کا جو ناتجربہ کار ہوتا ہے اس کو ہوات کہتے ہیں. وما ابقيت لي إلا الهوات. إذن نتناوب في انتقاء اللاعبين. نتناوب، تناوب يتناوب تناوبا، معنى نتقاسم، تقاسموا، يعني هذا يقال تناوب الأمر، معنى قام به مرة بعد مرة. مثلا هذا الأمر أولا أقوم ثم بعد ذلك أنت تقوم، أولا أفعل ثم بعد ذلك نفعل، هذا يقال له تناوب، باری مقرر کرنا. نتناوب في انتقاء اللاعبين، مرة أنا وأنت أخرى، اتفقنا فابدأ على بركة الله تعالى. أيرضيك أن تكون ضربة البداية في الشوط الأول لنا؟ هل أنت راض أن يكون ضربة البداية، ضربة مثلا، هل عندما يعني هناك الناس مثلا يختارون ينتخبون اللاعبين وهم يقال له القرع، يعني هم يضربون على اليد. أيرضيك أن تكون ضربة البداية في الشوط الأول لنا، یعنی سب سے پہلے جو مارنا ہے وہ پہلے چکر میں وہ ہمارے لیے ہو. وفي الشوط الثاني لكم، دوسری چکر میں تمہارے لیے. یعنی فٹ بال کے جو مارنا ہے پہلے جو ہے وہ ہم ماریں پہلے راؤنڈ میں اور دوسرے راؤنڈ میں آپ ماریں. الانصاف ان نقترع لئلا یغبن یعنی احدنا، بہتر یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ قرعہ ڈالیں، ٹاس کریں. نقترع یعنی ضرب القرعہ، لئلا یغبن احدنا یا لئلا یغبن احدنا. یا شباب ارجو ان تلتزموا بالمهام التي سيوكلها اليكم الرئيس. لكل فريق يكون رئيسا، هذا الرئيس يقال له في الأردية كابتن. يعني ارجو ان تلتزموا، الالتزام، المهام المهمة، يعني الأمر المهم يقال له يعني الأمور المهام، يعني الأمور الذي يهتم على اللاعبين أن يراعوا يقال له المهام التي سيوكلها إليكم الرئيس. الرئيس يوكل إلى الفريق الأمور ويأمرهم وينهاهم ويقومهم ويرشدهم. تو جو بھی کیپٹن تمہیں جو بھی اہم چیزیں دے اس کا اہتمام کرو گے. نعم. ونحن رهن اشارتک، یعنی ہم آپ کے اشارے کے تابع، یعنی تابع اشارتک. نمتثل لكل ما تقول، جو بھی آپ کہو گے اس پر ہم عمل کریں گے.